بخالص الشكر لكل من ساهم من قريب أو بعيد في إخراج هذا المشروع الهام إلى حيز الوجود، وخاصة وزارة الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي، ووكالة التنمية الاقتصادية والاجتماعية لعمالة وأقاليم الجهة الشرقية، وغرفة التجارة والصناعة والخدمات، وشركة مدزد، والجماعة الحضرية لسلوان، وغيرها من الفعاليات التي كان لها الدور الكبير في بلورة وإخراج هذا المشروع الذي أصبح حاليا جاهزا، بدءا بتصفية رصيده العقاري وانتهاء بعملية تجهيزه بكل المرافق الضرورية، حيث أضحى غدا حاليا بإمكانه استقبال مختلف الوحدات الصناعية الراغب أصحابها في الاستثمار بهذه المنطقة، مؤكدا للجميع أن جميع المصالح المعنية ستعمل على تقديم كل أوجه الدعم والمساندة وكل التسهيلات الضرورية لمواكبة المستثمرين الصناعيين لإقامة وحداتهم الصناعية بأحسن الظروف. كما لا تفوتني المناسبة دون التذكير بأن مشروع الحظيرة الصناعية يدخل ضمن استراتيجية تنمية شاملة لهذا الإقليم أرسى معالمها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده، مما مكن من إنجاز مجموعة من البرامج التنموية الشاملة نذكر منها على سبيل المثال الحصر: تعزيز التجهيزات الأساسية لربط هذه المنطقة بشبكة السكة الحديدية واستفادتها من مشروع طريق السيار للبابور، وكذلك شركة الحرفاء والأسفل الشرب والأخيار. هذا في وقت سينطلق فيه قريبا إن شاء الله مشروع الطريق السريع الذي يربط النظر والوجدة، حيث أن شطره الممتد من وازم الولاية إلى سلوان توجد صفقات وقيدا مصدقة بمصالح وزارة التجارة وغيرها من المحاور الطرقية التي أنجزت قرب قريبا. كما أن مشروع هيئة بحيرة مرشدة يشمل على برامج وأخطار تنموية هامة تساعد على إنعاش التنمية الجهوية والتنمية المستدامة وتحقيق فرص الشغل والمحافظة على الثروات الطبيعية وخلق مجموعة من المحاور في المجال السياحي والعمراني والاقتصادي والاجتماعي، وذلك كله باعتبار أن يتوفر التنمية الشاملة مع الحضور القوي وتسويق هذا المشروع. وهذا الهدف يعد في صلب اهتمامات وكالة الجهة الشرقية اللي عقدت شراكة مع شركة مدزد لترويج وتسويق المناطق الصناعية في الجهة الشرقية وخاصة الحظيرة الصناعية لسلوان. وفي هذا السياق وفي الأسبوع المقبل في إطار النسخة الثالثة عشر من ما يسمى لا كونفونسيون فرونس مغرب، غتقدم وكالة الجهة الشرقية عرض خاص حول إمكانية استثمار الجهة الشرقية وخاصة في إقليم الناظور. كيف ما صاحبت الوكالة هذا المشروع منذ الدراسات في مرحلة الإنجاز، فهي مستعدة لتقديم الدعم اللازم اللي كتطلبه هذه المرحلة والمراحل المقبلة لإنجاز هذا المشروع. وشكرا. العامل في كلمته، ولا بد الإشارة لأصحاب الفضل لهذه الحظيرة الصناعية. تاريخ الحظيرة الصناعية يرجع الفضل أولا للوزارة الوصية وفي أشخاصها أذكرهم للسيد عمر فرج، السيدة لطيفة الشهابي، والسيد محسن السمار الذي كان آنذاك مدير للمناطق الصناعية واليوم أصبح مدير للقطب الصناعي لشركة مدزد. اعتماد المواصفات والمعايير الدولية في إنشاء الحظيرة الصناعية بشركة مدزد. مشروع الحظيرة الصناعية والمدير العام لوكالة تنمية الأقاليم الشرقية والشريك مدزاد والمجلس البلدي لسلوان والسيد باشا سلوان. الكلفة الإجمالية لإنجاز المشروع في الشطر الأول بغلاف مالي يقدر ب 320 مليون درهم، شملت جميع التجهيزات الداخلية والخارجية. مقر الرئيسي لشركة سابس بناية مخصصة للخدمات ستكون جاهزة في شهر ماي.
ويوجد بداخلها الشباك الوحيد لتقديم جميع التسهيلات الضرورية الخاصة المتعلقة بالتراخيص بالبناء. وسينطلق بناء مركز الأعمال واحتضان مقاولات النقل البحري خط الناظور المطريب، وخلق مكتب لها بمقر الغرفة، ومكتب للغرفة بمقر ميناء موت التدريب. ونشكر برومالاغا لوضع مكتب الغرفة بقصر المعارض بمالاغا وخلق مكتب لها بغرفتنا. والشكر لإيبرنت لمساهمتها في إنجاز موقع الغرفة على بوابة الإنترنت، وكذا مكتب أتيكاكارا لخلق التواصل مع رجال الأعمال الإسباني في جميع الميادين. شكرا على استماعكم لهذه الكلمة. نشكر السيد رئيس الغرفة على إيجازه منطقة صناعية الجيل الجديد، 4 مناطق حرة، 5 مناطق سياحية، و4 مركبات لترحيل الخدمات أو ما نسميه بالأوفشورينغ. ويجدر التذكير على أن شركة متزاد تبنت استراتيجية عمل مندمجة لمواكبة ورش الاستثمار في بلادنا ترتكز أساسا على متطلبات السوق، مع محاولة أقلمة عرض البنيات مع طلبات المستثمرين حتى يتسنى لهم بلورة مشاريعهم في أحسن الظروف. فمشروع الحظيرة الصناعية لسلوان هو وليد شراكة بين الدولة ممثلة في وزارة الصناعة والتجارة، وكالة تنمية الجهة الشرقية، وزارة الصناعة والتجارة، وعمالة الناظور، وشركة متزاد التابعة لمجموعة صندوق الإيداع والتدبير. بطبيعة الحال فقد تم تصميم مشروع الحظيرة الصناعية كما قال السيد العامل في تدخله أخذا بعين الاعتبار مؤهلات الإقليم وموقعه، وكذلك الإشعاع الذي نطمح أن نعطي لهذا المشروع سواء جهويا أو دوليا. ونسجل اليوم بكل فخر انخراط شركتنا في هذا المشروع المهيكل الذي أعطى انطلاقته صاحب الجلالة نصره الله. تمكننا من خلق ثروات وتوفير آلاف من مناصب الشغل. يتوخى برنامج المحطات الصناعية المندمجة التي يعد إحدى ركائز مخطط الإقلاع إقامة شبكة تضم مجموعة من المناطق الصناعية المندمجة تدريجيا تتوزع على قطاعات واحدة ومتخصصة كترحيل الخدمات كمثال وجدة شور وكزانير شور، وصناعة السيارات كمثال المنطقة الصناعية المندمجة لطنجة أوتوموتيف والمنطقة الصناعية المندمجة للقنيطرة، وكذلك محطات صناعية ذات بعد عام جينيراليست كالمنطقة الحرة لطنجة وجدة تكنو بارك والمنطقة الصناعية المندمجة لسطات. وتشكل الحظيرة الصناعية للناظور التي أشرف صاحب الجلالة على تشنيها واحدة من هذه المحطات المندمجة من الجيل الجديد، وتعد فرصة سانحة للاستثمار في العديد من القطاعات الواعدة بمزايا كثيرة من شأنها تنويع عرض الإقليم وتعزيز جاذبيته وتطوير القطاع الصناعي به. هذا القطاع الذي يعتبر حقا قاطرة للتنمية ليس فقط على صعيد الإقليم الناظور ولكن على صعيد الجهة الشرقية بأكملها، بحيث أن الإقليم يتوفر على 177 مؤسسة صناعية وهو ما يعادل 45% من العدد الإجمالي للمؤسسات الصناعية للجهة الشرقية، كما أن الإنتاج الصناعي بالإقليم يقدر ب 4.2 انطلاقة لهذا المشروع الكبير الأول والمثالي في المغرب، لأنه نعرف أن الغرف الصناعية كلها على الصعيد الوطني لم تساهم بعد في مناطق حرة، في مناطق صناعية، والمنطقة الوحيدة والغرفة الوحيدة التي ساهمت في ذلك هي غرفتكم، غرفة الناظور. وكذلك أحمل له بطاقة تهنئة على افتتاح المندوبية الجهوية، مندوبية الشرق
للجمعية المغربية للمصدرين التي أمثلها والتي كان لي الشرف منذ 32 سنة أن أكون من مؤسسيها. فلكل هذه العوامل مرة أخرى أحضر طبعا لأرافقكم في هذه المناسبة السعيدة، وكذلك لأهنئكم جميعا لأن العنصر البشري الذي تمثلونه de la chica que está aquí y que es un gran amigo también y que sé que es un convencido de esto. Lo que sí le puedo garantizar, que aunque yo ya no sea presidente de la autoridad portuaria, siempre van a tener un amigo y un colaborador en mi persona, y que les agradezco mucho todas las atenciones que han tenido conmigo. كلفة البناء ديال حوالي 14 مليون ديال الدرهم. في السنة الأولى غادي نحاول إن شاء الله باش تكون تقريبا تشغيل ما يناهز 20 شخص في البداية. السنة الثانية والثالثة إن شاء الله غادي نحاول نوصلوا 40 شخص من أجل يعني إعطاء أهمية للمشروع. هذا يعني العمل بشكل مباشر. كاين ايضا العمل بشكل غير مباشر من ناحيه ديال الشركات ديال النظافه، من ناحيه الشركات ديال الجارديناج، ومن ناحيه ديال النقل الخاص بالموظفين. كنشكركم. وحنا ايضا اوتوغول هي بارتنير ديال ميدزيد اتخافيغ يعني في جميع جهات المملكه من بوردو حتى الوجده والناظور وحسين ما شاء الله مقايم. Apoyo a lo que va a ser el desarrollo del polígono industrial que tienen ustedes aquí. Yo no me quiero extender más, que sepan que la Cámara de Comercio, los empresarios de Nador la tienen a su disposición. En próximas fechas haremos un acuerdo con la Cámara de Comercio de Nador y, presidente, felicitarte en los 56 años de la Cámara de Comercio. Le prix des plateaux zéro de Nador Ville donc sera à la portée des gens promoteurs pour les aider à créer leur propre projet. Merci. Je suis président régional de l'espace marocain des professionnels de la région de l'Oriental. أولاً أنا بغيت نبلغكم زعما أسمع عبارات ديال الإحباط وديال الشغل اللي خلقتوا فينا اليوم. الإحباط اللي خلقتوا فينا اليوم ماشي هو اللي يدير هذا النهار. أنا بغيت نقول لكم واحد الحاجة. أنا شفنا اليوم جوج ديال الرؤيات، رؤية ديال ميدزيد اللي هي شركة خاصة وباغية تسوق، ورؤية ديال الغرفة ديال التجارة والصناعة اللي كتكلم على المشروع ديالها. ولكن ما شفناش معطيات تقنية على المشروع، شحال ديال الكيلوات، شحال ديال البنية التحتية، شنو هي لاستاسيون ديبيراسيون، شحال باش نقادت، والثمن اللي درتوه منين جبتوه، لو كو دو روفيان ديالكم شنو هي لاباس ديالكم. إلا ما كنتوش باغي تقولوا أنا مستعد نقول لكم. ما يمكنلكمش اليوم تقولوا لنا أن المستثمرين في المنطقة الرياض في الفكر ديال الناظور في واحد لا ريجيون اللي هي بيغمون زون فرونتيير. كي دي زون فرونتيير يتكلم على كونتربوند في حين انه كانت الاثمنه تكون جد بسيطه ولا تعطى باطل للناس الذي كان يضرب. في الاستقرار وواحد المحطة اللي كيجلب واحد العدد ديال المستثمرين. أول الملاحظة اللي بغيت نقولها هو أنه فيما يخص قبل ما نتحدث عن الصناعة والتجارة خصنا نتحدثوا عن الوجود الإسباني فيما يخص التعليم. اليوم عندنا واحد المدرسة اللي سميتها لوبي دي فيغا. لوبي دي فيغا مدرسة نموذجية. كنا نرغب ونتمنى أن تكون لدينا يعني مدارس أخرى وجامعات ومدارس، لأن كما كتعرفوا العامل ديال اللغة هو عامل مهم. وإذا كان المغرب اليوم عنده علاقة قوية مع فرنسا لأنه نتيجة لهذا العامل اللغة، والإسبان فهموا هذا. لذلك يعني اليوم كنعرفوا أنه دابا كيهضروا اللغة الفرنسية، لذلك اليوم أصبحوا متواجدين في المغرب
وكنتمناو انه تقوى هذه المساله هذه ديال العاملين ديال التعليم الجامعي. نحن محتاجين الى مهندسين، الى تقنيين كاينين، ولكن خصنا نقويو هذه الشراكه في التعليم. فهذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه بغيت نقول على انه اليوم الحكومه من الاولويات ديالها هو تحسين مناخ الاستثمار وتبسيط المصادر. كما كنعرفوا يعني كانت تعقيدات، بعض التعقيدات. اليوم الحمد لله عندنا مراكز جهويه للاستثمار، مراكز اقليميه، عندنا خليه تابعه لرئاسه الحكومه. هذه الخليه غادي يعني تصدر واحد الدليل ديال الاستثمار، وغادي دير لقاءات ومناظرات. انا اناشد واطلب من يعني مختلف الفاعلين هو مواكبه هذه السياسات ديال الحكومه، مواكبه التوجيهات ديال صاحب الجلاله، لانه المستثمر ما عندوش الوقت، عنده الفلوس خصو يجي، منين يجي ما يضيعش الوقت ديالو. لذلك اتمنى ان شاء الله في هذا الاستقرار الذي يعيشه المغرب بفضل جهود ديال عامل الاقليم والفرقه اللي كتشتغل معاه السيد الكاتب العام ديال اسمتو والاخوان في الغرفه وجميع الفاعلين، نتمنى نعملوا يد في يد، لانها هذه فرصه حقيقيه. هذه المنطقه الصناعيه كاين مشاريع كبرى في المنطقه، مارتشيكا الميناء الجديد اللي غادي يدار، كاين المطار اللي كيشهد واحد التطور كبير وكبير جدا، كاين السكه الحديديه، كاين اليوم يعني طريق السيار اللي غادي يربط الناظور حتى الاكادير. يعني كاين مشاريع كبرى، وكنتمناو من الاصدقاء ديالنا الاسبان يكونوا حاضرين ويواكبوا وتعدد هذه اللقاءات. وشكرا لكم على كما ارحب باصدقائنا الاسبان، اصدقائنا من الاندلس، ونتمنى ان تتطور العلاقه ما بين الغرفه واصدقائنا الاسبان. كما احيي الاخوان ديال الغرفه واهنيهم على ذكرى 56 لانشاء الغرفه. انما انا عندي واحد التحفظ على ثمن ديال القطاع الارضيه. حنا هنا في الناظور دائما كنحسوا بالغبن، لان جميع المشاريع اللي كتدار في الناظور خصنا نخلصوا حنا الثمن. انا فهمتيني، غادي نقارنوا ما بين وجده وبركان وهنا. وجده تكنو بارك او تكنوبوليس 35,000 فرنك، حنا هنا كداو 60,000 فرنك. لماذا؟ مع ان الارض اللي خداتها متزاد ديال هناك المخزنيه، ماشي شي ارض شرتها بشي ثمن. كيف بغينا نشجعوا الاستثمار بهذه الطريقه هذه؟ الى عندنا المستثمر جابها 1000 متر ولا 2000 وضربها ب 65,000 فرنك وضربها في حاجه اخرى، راه المبلغ ديالو كله غادي يمشي في الارض. في الوقت اللي خصنا الثمن ديال الارض يكون ثمن رمزي الا بغينا نشجعوا الاستثمار. والاستثمار مازال يعرف عندنا فهمتيني بيروقراطيه كثيره، وانا اقولها لكم فهمتيني عن تجربه. وانا كنعرف الناس الاسبانيول جاوا يستثمروا هنا 4 سنين 5 سنين مازالوا ما وصلوش الاخر. البيروقراطيه ضرب الاطناب، مشكل مع جميع القطاعات، مع جميع الاخر. اللي كنسمعوا حنا بان راه كاين ان غيشي اونيك، الا غيشي اونيك فيه. ولذا ما بقاوش نقولوا يعني هنا جينا هنا باش نبقاو نقولوا العام زين، ماشي كل شيء زين. حقيقه بحال حنا كنشجعوا هذه المبادرات، وبغينا تكون مبادرات اخرى كثيره من هذا النوع هذا. ولكن اتمنى من الغرفه ومن الجهات المسؤوله كلها تراجع هذا الثمينه وتسهل الترخيص، وتشجع الاخوان وتشجع المستثمرين ديال الاقليم، لان ما كدار المشاريع في واحد الاقليم باش يستافدوا منه ابناء الاقليم. الا كنديروا المشاريع في الاقليم ويجي يستافد منهم واحد اخر من جهه اخرى، اذا ما بقاش دابا ما نديروش مشاريع في الاقليم ديالنا. انا لا فهمتيني خصنا نعرف، انا ما كنقولش الناس ما يجيوش اخرين يستثمروا، مرحبا بهم كلهم، ولكن نعطوا الاسبقيه الاخوان ديال الاقليم. وشكرا لك. انا كندير مداخله باسم النقابه الوطنيه للصحافه المغربيه، وبغيت في المقدمه باش نقدم التشكرات ديالي الحاره للسيد الكاتب العام لعمل الناظور على المجهودات التي بذلها وساهم بها الى طيله اخر ساعه من الليل من اجل انجاح النشاط دون الدخول في التفاصيل. واقدم كذلك بالمناسبه باسم النقابه الوطنيه للصحافه المغربيه تهانئنا الحاره
للغرفة التجارية لغرفة التجارة والصناعة والخدمات بمناسبة ذكرى تأسيسها السادسة والخمسين. لن أطيل، عندي فكرتين بغيت نساهم بهم. الأولى، اسمحوا لي تنسمع الخط البحري بين مطريل ناظور مطريل أكادير. شيء جميل أنه فتحوا على المحيط الخارجي، ولكن واش ما كتشوفوش على أن هذا فيه نوع من أن الأزمة الإسبانية، الأزمة الاقتصادية الإسبانية، حنا غادي نوليو دابا باش نساهموا في حلها وفي إيجاد حلول لها من خلال استعمال الأسطول البحري الإسباني دون استعمال الأسطول البحري المغربي. بغينا نعرفوا هذا الأسطول المغربي فين هو، أو هو يدخل في إطار تصفية الموارد المغربية، ما عرفتش فين هو هذا الأسطول البحري ديالنا. النقطة الثانية، وأغتنم الفرصة كذلك كما أشاد الحضور الكريم بتواجد الوفد المهم اللي كيمثل الجارة إسبانيا، اللي عندنا بطبيعة الحال كتربطنا بها علاقات متينة وعلاقات صداقة وجوار. بغيت نستفسر عن الأسباب، ربما شي واحد يزودنا بالمعلومات، الأسباب اللي كتجعل المؤسسات والشركات الإسبانية تستثمر في مناطق أخرى غير هذه المنطقة. إلا رجعتوا الإحصائيات غتجبروا على النسبة الكبيرة ديال المؤسسات الإسبانية اللي كتستثمر في المغرب ما كتستثمرش في هذه المنطقة فين كتواجد إسبانيا وهي محتلة لهذه المنطقة، علما بأن الإنصاف، علما بأن العدل كان يستوجب على إسبانيا أن تنشئ المساهمة ديال المستثمرين ديالها في هذه المنطقة التي لا زالت تؤدي ثمن ديال واحد العدد ديال الأخطاء التاريخية اللي ارتكبتها مع الأسف إسبانيا، ولا زلنا نودع يوميا، إلا ما قلتش المئات أقول العشرات من ضحايا ديال الغازات السامة ديال السرطان في مختلف مناطق الإقليم. وكان من الواجب على الأقل أن تبادر إسبانيا في مصالحة مع المنطقة بإقامة هذه المشاريع. ودون بطبيعة الحال في الختام، دون أن ننسى أن نحن نستحضر باعتزاز بافتخار الرعاية الملكية السامية، الالتفاتة الملكية السامية لهذه المنطقة التي أصبحت فعلا محولة إلى وحش كبير من المشاريع، والفضل يرجع دائما إلى جلالة الملك. شكرا لك. التي يجب أن يحققوها، فإن الدراسة التي نحن بصددها تقريبا سنة من دراسة الكلفة حتى يتمكن كل أرباب نقل الشاحنات للمنطقة الشرقية أن يستفيدوا بالطريق السياري من أكادير عبر ميناء الناظور مطريق أوروبا بأقل تكلفة من أكادير الخيسيراس وباقي أوروبا. هذا هو الشرح، ليس ننمي لأن الجانب الإسباني أنه في أزمة كذا. هذا عمل التنافسية فيما يخص الموانئ. نحن كغرفة صاهرين كل الحرص للإقلاع، يجب أن ننمي ميناء الناظور بني نصار لينطلق ميناء الغرب المتوسط. شكرا.